مرحبا، كيف الحال؟ دور ال locust او ال locust حسب اللهجة من اليوغا. بدنا ننزل على بطننا بهالشكل هاد. بنمد ذراعينا على جنبينا، الساقين بنمدهم، okay. رايحين نرفع الذراعين والساقين بنفس الوقت، okay. معين دقيقة بنتنفس عادي اللي هي بهالشكل. خلينا نجرب. شكرا.